وخاصة أنتي. طبيعي ما يكون بحبك، لك حتى زوجك راح تزوج وحدة تانية غيرك. ليش مستغربة؟ مو هذا اللي صار؟ بما أني صاحبة هالبيت رح قلكم قوانينه. القانون رقم 1، البكي ممنوع. يلا امسحوا دموعكم بسرعة، تعلموا شي منا. هي ما بتبكي. يلي ببالي صار. عرفانة إنه رح يجي يوم وتبيني على حقيقتك قدامنا، بس مشان كون صريحة أنا ما كنت متوقعة هيك شي. الكل بيعرف قديش أنا كنت بحترمه لبراكاش، بس للأسف هو غلط غلطة عمره لما تزوج مرة سيئة مثلك. اسكتي خلص. مو معقول شو بتحكي، لما تفتح تمها ما بقى بتسكت. قولي لها تسكت بقى. بديشة بدك تحاضري؟ يلا عم اسمعك. هذا الشيء مستحيل. أنا متأكدة إنه براكاش ما بيخون ولاده أبداً.